احنا اليوم معناتها هذه معناتها السال ديكسبوزيسيون هذه اللي موجوده معناتها فما لي برودوي نتاع السانيتير اللي موجودين اليوم معناتها مش كان نتاع السانيتير وفما لي زاكسيسوار الكل نتاع الموبل جاردان وحتى فما معناتها دي سويت اللي كانوا موجودين. حاجه جديده معناتها فما حاجه جديده اللي موجوده لهنا معناتها اضافه للي موجود. فما اليوم السوق الهنديه اللي دخلت معناتها دخلت بمنتوجات نتاعها نتاع الباس والمويان والهولد جام نتاعها معناتها كي نجيو نشوفوا حاجه جديده وان شاء الله معناتها تلقى صدى نتاعها بالاخص اللي هي ارخص شويه من الهولد جام الموجوده اللي في تونس معناتها مش من السلعه التونسيه معناتها باش ما يضرش السلعه التونسيه. اما بالنسبه للامبورتي معناتها تلقاها 20% رخيصه وهذا هو المطلوب ونشجعوا حاجات كيف. حضوركم لنا دعم. احنا ديما ندعموا وقت اي واحد معناتها يحل حاجه جديده نفرحوا بها وندعموه وهذا دورنا معناتها باش نشجعوا الناس باش تستثمر وتعمل مشاريع. الحاج مبارك مقاول في اللول، من بعد عملت كانكيري، ومن بعد كمان عملنا ماتريو كونستركسيون سانيتير فايونس اكسيتيرا الى اخره. حبينا نعملوا طريقه. سامحني قداش عمرك؟ توا 39 سنه. ما زلت صغير. متوسط نقولوا. من رجال الاعمال الشبان. ان شاء الله ان شاء الله. حبينا نعملوا يعني طريقه عرض جديده للبرودوي، كونه معناها الكليون ما يقعدش يخمم زعما هذه تمشي مزيانه مش مزيانه، يشوفها كامله كأني دار قدامه، كان عجبته ياخذ منها، كان ما عجبوش ينجم يبدلوا الكونسيبسيون على روحه، مي نسهلوا له احنا باش يختار احسن يعني يكون. السوق الهنديه. السوق الهنديه شفتها في المانيا، يعني الشركه هذه كانت يعني الاولى في المعرض في المانيا في عام 2015. قعدنا مع بعضنا اون كونتاكت حتى لين كتب المكتوب ولينا احنا خذينا النيابه نتاعها في تونس الكل. علاش جبت النيابه لتونس؟ شنو البلوس نتاع الشركه هذه؟ البلوس كوني عاطيه ضمان 10 سنين مقارنه بالاخرين، يعني 5 سنين 7 سنين، هي عاطيه 10 سنين. السعر يعني باهي مقارنه بالسوق العالميه بكلها، يعني تشوف السوق نتاع روبينيتري في العالم هي يعني رابور كاليتي بري يعني تكون الاولى. ما تراش اللي فما منافسه للسوق التونسيه للمنتوج التونسي؟ لا ما فماش منافسه مباشره للسوق التونسي، على خاطر الجام تاعها ماهيش كيما اللي موجود في التونسي. عندها هي اونتريت جام اسمها اسكو، ما حبيناش نجيبوا منها خاطر هي تعمل منافسه مباشره للسوق التونسيه، فبالتالي ما جبناش منها باش ما ننافسوش سوقنا. يعني انت قدرت ورعيت المنتوج التونسي في استقطابك للشريك الهندي؟ بالطبيعه، خاطر احنا بطبيعتنا معناها يعني بارتنر نتاعنا هو يعني المصانع التونسيه بيدها، انا نخدموا مع مصانع تونسيه وما يلزمناش نضروها بالطبيعه. اعفاق المشروع هذا نتمنى ان شاء الله ينجح ونزيدوا باش نحلوا ان شاء الله في تونس ونحاولوا نعموه في كامل الجمهوريه ان شاء الله. القدره التشغيليه للمشروع نتاعك قداش يشغل مثلا؟ توا حاليا تقريبا يعني في 40 شخص، يعني دون لي باساجي اللي موجودين، اللي مش يعني الناس اللي يعني خدموا معنا مؤقتا من اللي مش يكونوا رسمي تقريبا في 40 شخص يعني. وبعدين ان شاء الله كي نكبروا كل ما نكبروا كل ما يزيد البرسونال اكثر يعني ان شاء الله. عندك نيه فتح فروع اخرى في كامل الجمهوريه؟ اكيد ان شاء الله، ان شاء الله نلقاو شويه تشجيعات زاد باش نجموا نقدموا. ايش معناتها تشجيعات؟ من شكون؟ عندنا مشكله كبيره في تونس، كونه اليد العامله فيها مشكله كبيره ولات. ايش معناتها؟ قليل باش تلقى ناس بالحق عندها طموح وتحب تخدم وتحب تضحي، برشا ناس ولات تحب تاخذ، مش معناها يعني عندنا ناس باهيين كيما فما ناس ما عادش يعني ما عادش تحب تعطي، تحب تاخذ اكثر لا اقل، هذه مشكله كبيره. طيب والتشجيع من الاطراف الاخرى شكون؟ باستثناء اليد العامله. التشجيع لازم يكون من البنوك وزاد يكون من الدوله في حد ذاتها، يعني مثلا تسهيلات في الامبورتاسيون، او حتى اذا كان اي مشروع مش تبعثه يلزم يسهلوا لك، سينو انت تجي ما امشي اجا بالاوراق لين تفد معناها. سامحني لنا البيروقراطيه، دونك انت عندك مشكل مع البيروقراطيه، تعبوك برشا من الاخر يعني. ترى اللي كونه نداء منك انت تسهيل لبعض المشاريع لابد من تسهيل الاجراءات الاداريه. هذا اللي نشوفه، حتى اذا كان يحبوا يحدوا من الامبورتاسيون يعني ينقصوا منها، مش معناها يلزمك تبلوكي لي سلعتي وتخسرني. الدوله الناجحه هي اللي تعاون المواطن تاعها باش ما يخسرش، خاطر اذا مش يخسر يضر هو ويضر ناس وراه. انت حاول باش تشجعوا وحاول باش تعاونوا باش يصنع مصنع، يعمل مصنع هنا مثلا. احنا تحدثنا مع الهنود على اساس اذا تماشات الامور باش يحلوا فرع هنا هيك فرع التصنيع ويكون منه هو التصدير لكامل اوروبا والافريقيا. انت لقيت مشكل الحقيقه في الاجراءات الاداريه في البيروقراطيه؟ تعرضت للمشكله هذه؟ تعطلت فديت؟ والله صدقني السلعه اللي خرجناها يعني امس، منهم اللي خرجت امس من افريل في البورت، يعني شو تحب نحكي.
يعني عندنا مشاكل كبيره في الموضوع هذا، يعني مانيش عارف علاش شنو الهدف كي تخسرني الفلوس، كي مش تخسرني بعد اللي مش يقوى، مش نزيد تخرص اكثر ديفيز، مش نزيد نثقلني على المواطن وزيد الانفلاسيون في البلاد تكثر. بالعكس سهل الامور، وحاولوا باش تشجعوا المستثمر التونسي اولا من ناحيه كما قلنا اليد العامله، ثم من ناحيه تسهيل، يعني نحيوا من البيروقراطيه برشا وكيك تتماشى الامور ونقويوا كزمان البرودكسيون في بلادنا، وكي نكثروا التصدير كزمان يصير التوازن الاقتصادي. يعطيك الصحة. عايشك بارك الله فيك. محمد عبودة، ديريكتور فينونسي سوسيتي كاتسي. مرحبا بكم، مرحبا بضيوفنا، مرحبا بحرفائنا، مرحبا بالمزودين نتاعنا، مرحبا ببيرسونيل كاتسي، مرحبا بطول البارتنير اللي ساهموا في نجاح كاتسي. اليوم كاتسي نجموا نحكيو على اكبر سال ديكسبوزيسيون في الجمهوريه في المجال نتاعنا. اليوم كاتسي نجموا نشوفوا فيها برشا نجاح. كاتسي كان نجحت ان شاء الله اليوم حسب لي زافي نتاع نوتر كليون ولا نو فورنيسور. اليوم كاتسي نجحت برشا مجهودات، مجهود سي العجمي بتشجيعه، بمجهود بيرسونيلنا سيرتو، ليكيب تكنيك، ليكيب ادمينستراتيف، ليكيب فينانسيير. ربي وفقنا. اليوم الصاله نتاعنا تتكون من ريتشوسي فيه توسكي برودوي سانيتير، بريمي ايتاج فيه كماله للبرودوي سانيتير اللي هو موجود عندنا، فيه اون بارتي دو روبينيتري من احسن لي جام اللي موجودين على المستوى التونسي ولا الاجنبي. اليوم في الطابق الاول نتاعنا عندنا اون نوفيل مارك اسمها جاكوار، شركه معناتها اون مارك انديان، ريبريزونتون تاع المارك هذه هو كاتسي في تونس. عندها من اجمل ما فما في التوسكي معناتها روبينيتري. ان شاء الله يا ربي تلقى النجاح اللي احنا متوقعينه للماركه هذه. في الطابق الثاني بليتو عندنا معناتها توسكي مبل. اليوم الافتتاح نتاع الصاله هذه ما نجم يزيدنا كان شو احنا باش نجم نقدموا، باش نجموا ننجحوا، باش نجموا نقدموا، خاطر معناتها باش توصل اليوم تحل احسن سال ديكسبوزيسيون ينجم يكون مش حاجه صعيبه برشا، اما باش تكون هذه بالحق احسن سال ديكسبوزيسيون في الجمهوريه السنه والعام الجاي ولا من بعده وتستحفظ على المستوى نتاعك، هكا هو مش سهل. احنا بكنا متشجعين، احنا بكنا امل، بكنا عزم باش نجموا ننجحوا بشركتنا وباش نقدموا بها. وكان اليوم الشركه كاتسي في السيتواسيون هذه ولا في البوزيسيون هذه راو بيرسونيلها، فما ناس خدمت صباح وليل، فما ناس جريت تعبت. بفضل الله اليوم نجموا نحسوا انه شركتنا من اجمل ما فما ومن احسن ما فما. ان شاء الله مش اني نقول هكا، ان شاء الله الكليون نتاعنا هما اللي يقولوا هكا، ان شاء الله الفورنيسور نتاعنا هما اللي يقولوا هكا، وربي يوفق الجميع وربي يجيبنا في الصواب ان شاء الله. بديع بن مبروك، محامي جيت من تونس لاني هذا ايفينمون ما يلزمش واحد يغيب عليه في المنطقه، وانا نرى اللي اشعاعه يتعدى المنطقه نتاع اكودا والقلعه الكبيره والخنطاوي وسوسه، يتعدى ولايه سوسه، واكيد لانه مشروع اقتصادي ذو مستوى وطني معناها وحتى مستوى عالمي. المستثمر يعطيه الصحه، عمل حاجه دو ستاندينغ وتلبي احتياجات المنطقه نتصور، وبالتالي يستحق كل التشجيع. يعطيكم الصحه. سيدي مرحبا قبل كل شيء، مرحبا عند كاتسي ومرحبا عند Jaguar, le Jaguar Group qui est le nouveau partenaire privilégié de Katsé. On est très honoré d'arriver sur le marché tunisien. Nous sommes une marque internationale qui produit dans pratiquement 3 pays dans le monde, principalement en Inde, d'accord. On est présent dans plus de 55 pays dans le monde, ok. Sur les 4 continents. Et c'est notre première entrée en Afrique du Nord. C'est une première entrée qu'on enregistre avec beaucoup de fierté parce que justement on se retrouve avec un partenaire honorable, crédible et professionnel qui est le 4C. Aussi on est très fiers d'être présent avec un showroom avec autant d'espace et autant de variété et autant de possibilités d'exposition pour justement être en mesure de montrer à tous les professionnels et les particuliers et tous nos hôtes qui viennent nous rendre visite aujourd'hui pour découvrir la gamme que nous proposons. En fait, la gamme que nous proposons est une gamme de salles de bain complète
qui inclut la robinetterie, les sanitaires, les accessoires, les parois de douche, les produits de wellness, les produits donc, qui se rapportent à l'hygiène de la salle de bain en général. Donc on est une marque vraiment généraliste. On propose à tous nos clients un one-stop shop, là où ils peuvent être servis de tous les produits qui concernent leur salle de bain, avec des concepts différents, avec des designs différents. Ce n'est pas tout, nous proposons aussi une assistance et un encadrement particulier. C'est-à-dire que ces showrooms-là, qu'on appelle Jackwar World, c'est un showroom qui est différent de ce que vous avez l'habitude de voir et de ce que les gens ont l'habitude de voir sur le marché tunisien. Pourquoi ? Parce que c'est un showroom qui principalement propose non seulement le display des produits, mais un accueil personnalisé, un traitement personnalisé. On réfléchit avec le client sur les modalités qui seraient les meilleures pour son bien-être, pour son intérieur, pour sa salle de bain en particulier. Nous sommes là pour donner aussi non seulement l'appui technique et l'appui design, mais aussi un appui technique avant la vente et surtout après la vente et au cours du chantier du client. Pour aussi vous donner une idée sur l'importance de ce showroom et l'importance de notre présence en Tunisie. Aujourd'hui, ce sont les premiers décideurs du groupe Jackwar qui sont là. J'ai à ma droite M. Shaktimani, qui est le manager général en charge de la formation et du développement des ressources humaines. C'est lui qui assure tout ce qui est donc, formation des équipes qui représentent Jackwar. Et j'ai à ma gauche Monsieur Ricardo Lake, qui est business head donc general manager, mais business head sur l'activité, le développement de l'activité en Afrique. Aujourd'hui, nous sommes présents dans plus que 29 pays en Afrique. L'Afrique compte 54 pays, nous sommes déjà présents dans 29 pays. C'est une fierté, on ne va pas s'arrêter là. C'est un premier pas, ce showroom-là est un premier pas pour la Tunisie. Très prochainement, on va être présent à Tunis aussi, d'accord ? Et on va essayer de se rapprocher de notre clientèle partout en Tunisie, d'accord ? Avec différents partenaires, toujours avec 4C bien sûr. Et on souhaite la bienvenue à tout le monde et on souhaite que nos produits seront à la hauteur de leurs attentes. Eh ben, la Tunisie, écoute, c'est un pays incontournable en Afrique. Ce n'est pas un choix, c'est un incontournable. Quand on dit la Tunisie, c'est le premier pays le plus proche de l'Europe. C'est là où il y a le plus de mises à jour par rapport aux designs qui sont en train d'être distribués par toutes les marques, que ce soit de sanitaires ou autres. Donc c'est un hub très important. C'est un pays qui passe par une phase peut-être économiquement difficile, mais la relance, on est en train de l'apprivoiser, on est en train de l'attendre pour très bientôt. C'est pour ça qu'on est là, avec tout notre sérieux, avec tout notre savoir-faire, avec toute la volonté de bien faire et de servir au mieux la clientèle, que ce soit professionnelle ou particulière.